الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Alhamdulillah, the Maktab Tawani Hyderabad, established the aim of helping and guiding people towards the right path, has been very successful. It has helped the poor, the needy and the people in the pain. It did not only help the poor but the rich, giving their charity to the rightful owners. May Allah help us in achieving our aim and guide all Muslims to the right path. You may also become a part of this maktab and earn reward from Allah. For details, please contact 98485-19657 and 9290562987. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. غدا يا إخوتي نلقى أحبتي أجبال دعوتي في الجنة. غدا يا إخوتي نلقى أحبتي أجبال دعوتي في الجنة. فكفكفوا الدموع وأوقدوا الشموع فكفكفوا الدموع وأوقدوا الشموع وليفرح الجميع بنصر دعوتي. غدا يا إخوتي نلقى أحبتي أجبال دعوتي في الجنة. يا إخوة الفلاح سيشرق الصباح وليس في البطاح أبير إخوتي. يا إخوة الفلاح سيشرق الصباح وليس في البطاح أبير